Good morning everyone, welcome to my channel. في الفيديو تاع اليوم راح نديرو نموذج اختبار الفصل الأول للسنة الثالثة متوسط. في هذا الفيديو خيرت لكم موضوع اللي مقترح للاختبار وإن شاء الله يعاونكم في الاختبارات اللي راهم جايين. So let's start reading the text. إن شاء الله يبان لكم هكذا سيقرأوا معي التكست. So, in the past, في الماضي, the way people lived was very different from the way in which we live nowadays. bon إن شاء الله ما نمشي يديرونجيكو الريح باسكو داير حالة اليوم. So, في الماضي الناس كيفاش كانوا يعيشوا مبدلة بزاف على الطريقة اللي رانا عايشينها في هذه الأيام. In old times, في الأيام القديمة, people commonly used to live in simple houses with less electric appliances. Most of the chores were done by hand, but now شو معناتها هنايا؟ معناها الناس كانوا كامل يعيشوا في منازل عادية simple مع with less electric appliances معناها بأجهزة إلكترونية أقل. Most of the chores were done by hand. معظم الأعمال المنزلية كانوا يخدموهم بيديهم. But now, لكن الآن, there are more fancy items, robots and facilities. بصح دوكا وش كاينة أشياء أنيقة أكثر شغل fancy, robots لي غوبو and facilities واللي هما الأجهزة. In the past, في الماضي, بنقلب تحت لي الكاميرا. In the past, في الماضي, people used to dress up in simple ways. بكري في الباسي في الماضي الناس كانوا يلبسوا بطريقة عادية جدا حاجة simple قاوش كاين. Now الآن they have developed a trend and stylish clothes. وش معناتها؟ دوكا ديفلوباو معناها طوروا trends اللي هي على مود وحفايس stylish clothes معناها حوايج أنيقة و trend قلنا على مود. They consumed fresh, natural and healthy food. وش كانوا يستهلكوا أكل طازج طبيعي وصحي. Today اليوم they eat burgers, shawarma, pizza and pies. بصح دوكا واش ياكلوا الفطائر البيتزا الشاورما و لي زامبورغر. Ways of entertainment changed a lot. معناها وسائل التسلية تبدلت بزاف. Children amused to play with rag dolls. كانوا كيفاش الأطفال يستمتعوا بكري كانوا يستمتعوا بالراج دولز اللي هما هذوك البوبيات اللي مخدومين بالحوايج. marbles اللي هما ليبي. hopscotch اللي هي وشنو اللي هي لامارين. Today اليوم they play video games اللي هو الألعاب الإلكترونية. chess اللي هو الشطرنج. monopoly and draughts اللي هي الدامة. دوكا نروحوا للأسئلة. إن شاء الله تكونوا فهمتوا النص باش تقدروا تجاوبوا على الأسئلة اللي راهم تحت. بوهم لك الأسئلة سيو شوفوهم وسيو جاوبوا عليهم. قبل ما نبدأ تقدروا ديروا pause على السؤال الأول. So first question, life in the past هنا وش نديروا we choose A, B or C A, B, C or D to complete the following sentences. معناها نخيروا واحد من هذو باش نكملوا هذوما الجمل. So life in the past الحياة في الماضي A is different from today مبدلة على دوكا. is better than today هي أفضل من دوكا أفضل من اليوم. is worse than today أسوأ من اليوم. هنا نعود نولوا للنص. الجملة الأولى تاعنا الجملة الأولى كامل وش تقول in the past في الماضي the way people lived was very different from the way in which we live nowadays. وش معناتها الحياة بكري الناس كيفاش كانوا يعيشوا بكري مبدلة كامل على كيفاش راهم يعيشوا دوكا. وش معناها life in the past is different from today
ما قالوا لنا بلي خير من اليوم، ما قالوا لنا بلي أسوأ من دوكا. تسمى حنا واش نخيرو؟ راح نخيرو is different from today. خيرو هذه. The second one is the text is a web article. هل هو مقال من الانترنت؟ الديالوج هل هو حوار؟ أو هل هو an email message؟ هنا كي نعاودو نولو كيما رانا نشوفو اصلا الشكل تاعو ما راهوش حوار، هذا ماشي حوار، تسمى نحو حوار، وهذا ماشي ايميل مسج، مانيش نشوفو فيه باللي رساله الكترونيه، بصح واش رانا نشوفو مع الاخير؟ رانا نشوفو هذا اللي هو وشنو ويب ارتيكل. علاه رانا نشوفو هذايا السيت مجبود من الانترنت، كي نصيبو هذا مع الاخر دوت نت نعرفوا قبالة باللي هذا وشنو a web article مجبود من الانترنت. So it's a web article. Now let's go to the next one. It says زيدوا سيجاوبوا على هذا تاني. People consumed fast food in the past. بون قبل ما نبداو هاديا we read the question. I read the text then write true, false or not mentioned. وش معناتها؟ نقرأ التكست ونجاوب يا صحيح، خطأ أو غير مذكور. not mentioned معناها غير مذكور. So the first sentence people consumed fast food in the past. وش معناتها؟ معناها الناس استهلكوا الفاست فود الأكل السريع في الماضي. هنا نعاودو نولو نروحو للجزء اللي هضروا فيه على الماكلة. هنايا هايليك they consumed fresh, natural and healthy food. اسكو قالوا باللي استهلكوا fast food؟ لا ما قالوش. هنا today they eat burger, shawarma, pizza and pies. وش معناتها؟ بكري كانوا ياكلوا الأكل الطازج الطبيعي الصحي، بصح دوكا وشهم ياكلوا الفاست فود. هذا هو الفاست فود الأكل السريع، هما البرجرز شاورما بيتزا and pies. So it's false. Now we consume fast food ماشي in the past. The second one is they used to travel with buses and planes. معناها وش كانوا يسافروا بالليبيوس وبالطيارات. احنا كي نعاودو نولو للتكست ما هضروناش كاع على traveling، ما هضروناش كاع كيفاش كانوا يسافروا، ما هضروناش كاع على buses or planes. تسمى مادام ماهيش مذكوره هنا ما احنا على بالنا بلي ما كانوش يسافروا هكاك، بصح نديرو not mentioned، هي غير مذكوره not mentioned، ما ذكروناش كيفاش كانوا يسافروا. ان شاء الله تكونوا تفهموا خطي. The last one is we use more electric appliance today. نستعملوا دوكا الأجهزة الإلكترونية أكتر، الكهربائية أكتر. هنا نعاودو نولو وين ذكروا electric appliance. هنا هو محكي حاجة قالك used to live in simple houses with less electric appliances. مادام قالوا لنا less معناها أقل، وهنا قالك more. مادام قالك بكري كانوا يستعملوا أقل، تسمى بين لوجيكمون باللي دوكا راهم يستعملوا أكثر. تسمى وش نديرو هنا؟ ممكن تعاودوا تقولوا هنايا there are more fancy items, robots and facilities. واللي هذو تستعملوا فيهم وشنو؟ نستعملوا فيهم electricity. تسمى we use more electric appliance today. True. دوكا نروحو هنايا قالك I find words closest in meaning to the following. معناها نصيبوا كلمات اللي أقرب في المعنى لهذو الكلمات. عندنا homes وعندنا these days. homes نورمالمون دوكا راكو تعرفوا كاع باللي سينونيم تاع home هو house اللي عندنا هنايا. live حنا وين نعيشو in simple houses. مادام قالك نعيشو في، تسمى باينه بلي راح يقولوا لك، راح يهضروا لك عن المنزل، وحنا على بالنا بلي home هو منزل، تسمى سينونيم تاعو هو houses، وزيد في زوج راهم في الجمع. so it's houses. دوكا عندنا these days معناها هذه الأيام. هذه الأيام السينونيم تاعها هو nowadays، معناها هذه الأيام. قبضوها في راسكم.
nowadays معناها هذه الأيام. نروح دوكا number 4. I find words opposite in meaning to the following معناها نصيب كلمات عكس المعنى تاع هادو زوج كلمات. عندنا the first one is the present. حنا على بالنا بلي the present معناها الحاضر، ثم بينا بلي العكس تاعها هو in the past معناها في الماضي اللي هو the past. عندنا unhealthy عكسها هي معناها غير صحي، بين بلي عكسها هو healthy معناها صحي. وهذه هي الإجابة. دوكا نروحو next page نبدأ منها. So the first one is I express the following sentences differently. وش معناتها؟ معناها هذو الجمل نعبر عليهم بطريقة مختلفة. كما هنا وش دارونا؟ قالك in the past people wrote on the skin of animals. معناها في الماضي الناس كتبوا في skin اللي هي البشرة تاع الحيوانات. دوكا حبونا نعبروا عليها بطريقة مختلفة نستعملوا فيها used to. احنا قبلا نطبقوا القاعدة. قالك people سيبون دينا subject used to تما كله نذكروا in the past. علاه باسكو قالوا لنا used to. تما واش نديروا people used to wrote واش نرجعوها write. علاه used to هي اللي صرفناها في الماضي، ثم الفعل اللي يجي موراها راح يكون في the present بليتو ما يتصرفش كامل. ثم واش راح نرجعوه root اللي هو الاصل تاع الفعل اللي يجي هكا ما يتصرفش وما يتبدلش. ثم واش تولي wrote اللي هو irregular verb write to write. لازم تحفظوا irregular verbs كيفاش يولوا في الماضي باش تعرفوا تجاوبوا على هذه الأسئلة. used to write on هنا نعاودوا نجيبوا هذه على فراز نعاودوا نحطوها on the skin of animals. نديروا النقطة مع الآخر. so people هنا نفهموا بلي في الماضي بكري الناس كانوا يكتبوا على البشرات تاع الحيوانات. so كما قلنا مادام كاينه used to الفعل اللي موراه ما يتصرفش كتبوه كما راهو. هنا عندنا they did a lot of chores معناها الأعمال المنزلية. وش راح نديرو they used to وعندنا الفعل did وش قلنا نرجعوه ما يتصرفش، تسمى did أصله وشنو هو do، تسمى people used to do. وتعاودوا ترجعوا نفس الجملة هنايا وش يتبدل غير الفعل used to do a lot of chores. وهذه هي الإجابة. دوكا نروحوا I ask on the underline words معناها نمد أسئلة على الكلمات اللي راهم مسطرين عليها. عندنا الأولى I went to primary school 7 years ago. وش معناتها؟ ذهبت إلى المدرسة الابتدائية عندي 7 سنين. ثم وش راح نستعمله هنا مدونا المدة اللي قرا فيها في الصيام عنده 7 سنين. ثم وش راح نديرو how long ago. شحال عندك how long ago did لأنه في الماضي باسكو عندنا went هو the past تاع go. ثم كي نجو نطرحو سؤال دايما نديرو did والverb نعاودو نرجعوه root ما يتصرفش. ثم واش نديرو did plus go went راح تولي go. how long ago did you مادام الإجابة كانت I ثم السؤال بين بلي راح يكون you did you go sorry how long ago قصدي did you go ماشي did go. how long ago did you go باسكو في السؤال دايما نبداو بالauxiliary did في الباستا plus the subject plus verb root اللي هو ما يتصرفش. how long ago did you go to primary school علامة استفهام.
how long ago did you go to primary school. دوكا نروحو the second one. قالك they visited London 2 months ago، معناها زاروا لندن عندهم شهرين. هنا نعطيكم حاجة، كي نهضروا على how long ago ونهضروا على when، مرات كاينه شي اسئله نقدروا نستعملوا فيهم when ونقدروا نستعملوا فيهم how long ago. كما هذا النوع تاع الاجوبه هذا نقدروا نستعملوا فيه how long ago ونقدروا نستعملوا فيه تاني when. تسمى هنا حبيت نبدل، في بلاصه ما نديروا how long ago وراح نستعملوا when. so they visited London 2 months ago. تسمى الاجابه هي when، متى، when. نعاودو دوكا قالك they visited، تسمى visited راهو في الباست سيمبل، تسمى راح نطرحو سؤال في الباست سيمبل اللي هو واش راح يكون did plus subject when did they، ومن بعد visited قلنا نحو الاو دي على استعملنا did، تسمى هذا راح يولي مشي مصرف. so تقعد how long ago did they visit، نقطتي دايره حاله حبيت تدخل how long bon when did they visit London. هذا مكان when did they visit London. they visited London 2 months ago. اوكي ما تنساوش طريقة طرح الأسئلة في ال past simple. قلنا تستعملوا auxiliary do اللي هو did في ال past plus the subject plus the verb اللي يكون مراه ما يتصرفش. alright now let's go to the last activity. So it says I put a tick on the correct box showing the pronunciation of the letters in bold. وش معناتها؟ معناها نديروا علامة في طريقة نطق الحروف اللي راهي in bold، معناها راهم محمقين عليها. So عندنا هنا long U وعندنا short U، معناها U وعندنا U. ثم هنا نشوفوا طريقة النطق تاع الأحرف اللي هنا. عندنا كوك، شوفوا كيفاش نطقنا كوك. اسكو راكو حاسين باللي كانت طويلة ولا كانت قصيرة؟ حنا نشوفوا باللي كوك ما زيرناش عليها، باينه باللي كانت قصيرة، تسمى هنايا تجي كوك، ما قلناش كوك قلنا كوك. عندنا نيو شتو كيفاش زيرنا على اليو نيو، مادام زيرنا عليها تسمى راح تكون لونغ يو. عندنا بوك شوفوا الطريقه اللي نطقنا فيها بوك ماهيش مزيره، تسمى باينه باللي يجي هنايا. ومن بعد هنا عندنا جلو زيرنا عليها، تسمى تجي في لونغ يو. بون كي نلحقوا الباراغراف ما حبيتش ندير هذه اللي راهي هنايا اللي هي برك طريقه الاجابه على الاسئله، حبيت ندير لكم باراغراف باسكو بالك تاع لكم باراغراف اللي هي تاع موضوع اخر اللي راح نديرها لكم ان شاء الله مر هاد لا فيديو. وصب نستناوني برك ما نطولش عليكم ونحطها. اوكي good luck in your exams, see you on the next video, bye.